السلام عليكم. هاد القطيطات ديالنا بعد ما تشاكو لا واحد شد بليسو حيت دارهم حنا غير زايدين الصراحه. القطيطه ديالنا اللي كانت ديجا محيده لها مقطوع عليها رجل مسكينه طلعت حبله، وغنستنى واحد القطه جديده صغيره وهانتوما معانا. اختارت هاد البليصه، سبحان الله العظيم كيقلبوا على بليصتهم واخا قبل وقبل. وهاد القطيط هنا كيرضع مسكين، باقي ما شبعش رضاعه.